ما بقى والو للعيد ياك؟ ما بقى ليه والو. ان شاء الله اليوم غادي يقولوا في التلفازه مورا المغرب، واش غدا ولا بعد غدا. اش كاين ادريس؟ اش تك فرحان؟ راه قرب يجي العيد حمزة. راه في راسي. وقول لي، شراو لك الدار حوايج العيد ولا باقي؟ اسكت اسكت شوية داك الجدر، اسكت شويه. واو، والله الا فكرتيني فيهم، عرفتي نسيتهم. ها هو تفكر. اويلي ندباك ولا ندباك، بلاتي على امك، انت جباد المشاكل في هاد الدار. ماما، راه خاصك تشري لي حوايج العيد، وما تنسايش تشري الميكي ماوس تا هو وحتى سبونج بوب. قلتي لي ولدي حمزة بلي باك مشى للسوق ياك؟ ما قلت لك والو ماما. ماما، ما ديريش راسك تاني ما تتسمعيش ليا، انا عارفك تتسمعي وما بغيتيش تجاوبيني. المهم نخليكم، نمشي للكوزينه، عندي شله مواعين باقيين تابعيني. ياه، وانا شكون غادي يشري لي الحوايج؟ شكون؟ ماما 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 ماما، منين غادي نجيب لي دابا انا حوايج العيد؟ يلاه منين؟ ماما ماما ماما، ها هو جا تاني. اش غادي ندير معاه؟ جا ما سكتوا ليا الجدره، جا ما سكتوا ليا، ولكن كلشي من داك المسخوط ديال خوه الكبير هو اللي مفكرو. ماما ماما ماما، شوفي فيا بلاتي. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، هادشي علاش تقلب هادوي؟ هادشي علاش تابعني الكوزينه؟ انت هرستي الطبسيل. والله ماما ما انا اللي لحتو، ياك انت اللي لحتيه. دابا علاش هرستي الطبسيل؟ كنتي تشري فيه ادوي، ما تتشوفش. ناري شعلات عليه، تا هو ما تيحشمش، تابعها الكوزينه. والله ما انا ماما، سمحي لي عافاك، انت سولي كاع ميكي ماوس وسبونج بوب ديالي، والله ما انا. واش انت مهرس لي الطبسيل وتتقول لي سمحي لي؟ اليوم نقتل امك عصا. لا لا صافي، انا غادي انا غادي. دابا مزيان، تهنيت منه. هذه هي الخطه. قال لك باغي حوايج مني، ولكن والله لا بقات في داك الجدر الكبير. بلاتي ما غنوريك. باينة ادريس ماما ما شراتلكش حوايج العيد، عليها تتبكي. ما تدويش معايا، ما تدويش معايا، سير فحالك سير فحالك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اهلا بخويا، اختي الصغيرة اللطيفة، مرحبا بك قديدير. كي دايرة اختي؟ لاباس انت؟ الحمد لله ونشكروها اختي. ما عرفت علاش جيتي قديدير؟ جيت ندير صله الرحم معاك اختي. ايوا صله الرحم قديدير، اما شي حاجة اخرى راه ما كايناش. حنا راه زاوين هذا العام، بلا ما تطلب مني لا فلوس لا والو. علاش نيتك ناقصه اختي؟ حيت انت خويا وانا تنعرفك. انا راه جاي باش نتهلا فيك اختي. بصح قديدير، واش بان لك اختي؟ ايش هادي يا تاريخ؟ قديدير غادي يرفح اختو اليوم. ايوا ارا ليا ارا ليا. ايوا صبري يا اختي. لا دابا اخي، وياك ما يسحب لك انا بنكه اختي غادي تكليكي ويخرجوا الفلوس اختي. ندير انا الفلوس ان شاء الله اختي، وغادي نغنيك معايا اختي. صافي فيك الهضرة، سير بحالك قطور. جاي طمع فيا ولا اش؟ عندي لك واحد الفكرة اختي ديال واحد المشروع، انت اللي كدير الحلوة اختي وانا نبيعها، والفلوس نقسموهم بالنص بالنص. فكرة زوينة قطور، اول مرة تقول شي حاجة زوينة. ولكن اجي قول لي، واش فيها ميمي؟ فيها الفلوس؟ فيها فلوس كثيرة اختي. انا راه من دابا نبدا ناخذ les commandes ديال الناس، وانت سيري طيبي الحليوه. اش بان لك اختي؟ هناك الله قديدير، انا دابا غادي نمشي نوجد المقادير. يلا بسلامه، يا ربي تجيب تيسير. مع السلامة اختي. الله على حليواتي كيف جاو. سير هاد ليديات الله يعطيهم الصحة وصافي. اوعد السلام عليكم. الله يا المعلم على رويحه طالعه، ريحه البنه خارجه من هاد الكوزينة. جالسة تنوجد الراجل الحلوة ديال العيد كي جيتك. شوف الطبيله تبارك الله، واقيلا خدوج الا باغا تفطريني قبل الوقت. راني ندوق لك هذاك الشيء. انا هاد الشيطان راك صايم اصلا. هاد الشيء راه ماشي ديالك، راه ديال الناس. ديال الناس؟ ومن امتى بالسلامة والعافية حنا تنطيبوا الناس؟ على ما فراسك انا راه دخلت في واحد المشروع كبير ووليت independent woman، انا وخويا قديدير. انا نقاد الحلوة وهو يبيعها لل client. قديدير وعاوتاني تقتي فيه ودرتي راسك فيه. لا لا راجلي العزيز، خويا قديدير راه تاب وبغى يخدم من نيته، وتوكلت انا وياه على الله وبدينا هذا المشروع هذا. راه حنا غادي نشوفوا هذا الشيء ديالو فين غادي يخرج، وبقى يتابعه ثاني. المهم هاني قلت لكم حتى واحد ما يقرب لهاد الحلوة، راه ديال ال client. ايوا المهم ما نعاودش الهضرة جوج المرات. ماما كنت طيبات الحلوة والله ما بتعطيني ندوق حتى وحيده. حتى حنا بابا بحالك، انا والله حتى غادي ناكل الحلوة، غادي ناكلها هي غادي ناكلها، وغادي ندوق ميكي ماوس وسبونج بوب ديالي، غادي نديهم معايا بجوج ياكلوا حتى هما الحلوة. الا عطاتكم تفرتيتو دوك الحلوات المحروقين اللي ما تيصدقوش، ما تنساوش باباكم الله يحفظكم. صافي صافي بابا، غير كون هاني غير كون هاني. اهلا صحيبتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اش تديري؟ لقيتيني تنقاد الحلوة، راني حاطاها في الفران. ويلي ويلي ويلي، وانت انت باقا قديمة تتقادي الحلوة بيديك. حنا كومونديناها من الانترنت وغادي توصلنا الطلبة بالدار بلا ما نتعذبوا بلا والو. هادشي هذا تيديروه الناس اللي لاباس عليهم، انت اش داك اليوم ولا تتبعوا تعلقوا فين تفلقوا؟ سيري سيري بحالك، انا راه دارني راسي. صافي صافي انا غاده، وانت ديما عاقده وضحكي شوية ضحكي شوية باش تضحك لك الدنيا. يلا الله يعاونك. الحلوة تاع الانترنت هي حلوة، الله يعطيكم الدل. شافنا ربي وملوكو ما شافنا وجهك بحنوكو، الله يجيب السلامة. هاني جيت اختي. نعم قديدير، امضرا اش كاين؟ سمعيني وحلي معايا وديك، عندنا واحد ال commande كبيرة اختي. واش بصح قديدير؟ عندنا 50 بياسه ديال الفقاس و50 بياسه ديال الغريبة اختي. ودابا دويتي اقديدير ديالي، ستفي لي داكشي في التشوبينه تاع اختي، انا شوية ونجي نتيها اختي. يلا مع السلامة اختي. صافي سير قديدير. ويلي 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 ويلي. الفلوس غادي تدخل. تكا يا المعلم. ويلي ويلي ويلي. ادريس، انا تيبان ليا ما غاديش نمشي معاك. عرفتي ماما لا حصلتنا راه ريوسنا طيرهم من بلاصتهم. حمزه، انا غادي نمشي ناكل الحلوه. ما شغليش، ما شغليش. يلاه دبر راسك، بغيتي تمشي سير، انت غير حدي ليا. صافي صافي صافي. دابا كلشي واجد، خاص يقدر يجي ويدي la commande الناس ونمشي نتسرح شويه. ها هي مشات. سير لا بغيتي تمشي ادريس، يلاه دغيا سير. يلا واخا، راني مشيت، راني مشيت. يا انت اش تدير هنا؟ بابا، اش تدير انت هنا؟ بغيت نقول لك كي داير، لاباس عليك؟ هي بغيت نقول لك راه ماما خلات لكم الحلوة فوق الطبلة وقالت لكم سيروا كلوها. كنت عارف خديتي مسكينه ما تخلينيش بلا حلوه. هاني غادي، يلا سير سير بابا سير. ناري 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 ناري، دريس وبابا مشاو فيها. لا حصلاتو ماما داكشي اللي غادي دير لهم ما غاديش تقولوا لهم. احنا وصلنا. شفتوا، قلت لكم غادي نوكلكم حتى نتوما معايا الحلوه، ما تقلقوش. باش نشوفوا هنا اش كاين. ويني ويني، كولو كولو كولو. شوفوا شحال الحلوه. شوفوا هنايا. اوه، فرحتوا فرحتوا بزاف. اجي ندوق، اجي، بسم الله. بنينه بزاف. يا انت تاكل كيف؟ خليني انا ناكل. لا لا بابا، اجي انت تاكل. شوف شحال باقي كاين بزاف، غناكلو تنعمرو كريشنا. وتا هذا سبونج بوب وميكي ماوس غادي ياكلوا معانا. يا سلام البنه يا المعلم. ويلي ويلي ويلي، راني صايم حمار بلا ولدك بلاتي. والله لا بقات فيك. دابا اش غندير؟ دابا اش غندير؟ كولو دغيا كولو دغيا. اختي خدوج، واجدة la commande ديال الناس؟ راه الراجل تيتسنى برا. واجدة قدير، عطيني دقيقة وانا معاك. يلا اختي تلقي راسك. اويلي قطور، اشنو طرا اختي؟ الحلوة داز ليا الفيرة اللي عندي في الدار. ما تقوليهاش اختي، والراجل اللي تيتسنى برا. ها انت شوف، والحسوده تشوبينا غسلوها. قولي والله اختي، والله اختي. هاد الحرام القسيس اللي هرس لينا المشروع اختي. قلت ليه صفيها لي، انت مول الفعله صغير وتاكل كثير. اجي لينا، والله يا امك لا بقات فيك، بسببك مشى ليا المشروع. اجي لينا. لا ماما، انا دقت الحلوة، دقت الحلوة. سبحان الله، الحاجة اللي حطيت فيها يديا ما تتصدقش. اشنو غندير دابا اختي؟ شنو غندير مع الراجل؟ ويلي ويلي ويلي، قدرتي دير تحط راسك في شي حوايج اللي ماشي قدك. ماشي نقول لي اسمح لي، نقول لي اسمح لي. ومالكم نايضين على الصباح تتغوتوا؟ ياك شي باس ما كاين؟ اش واقع؟ بابا، ماما ما بغاش تقاد لينا الحلوة ديال العيد. على قبل المشروع اللي خسرتو لي انا وخويا، كنا بينا نمشيو بعيد وفشلتوني. على قبل هادشي هذا ما غاديش نقاد الحلوة هاد العام. واش باغا ديريها المراة؟ الحلوة قاديتيها على قبل المشروع، وعلى قبلنا لا، نشريوها من برا. اصلا صاحبتي كومونداتها من الانترنت وتتوصلك حتى للدار. بابا دوي وانت ساكت، راه الا ما شميناش الريحة ديال الحلوة في الدار راه هذيك هي الحلاوة ديال العيد، بحال ما كاين والو. عندك الحق ولدي حمزة، هذيك هي حلاوة العيد. قدي لينا ماما الحلوة عافاك، قديها لينا. سكت انت شوية، سكت، صغير وطير. بابا عرفتي شنو دير؟ سير تزوج لك مرة اخرى هي اللي تقاد لك الحلوة. لقيتيني تنفكر فيها ولدي دريس. لا لا، انا الراجل دابا نمشي نقاد الحلوة، ما يكون لي خاطرك. هاي كنت نضحك معاكم وصافي. ايوا هكا نبغيك المراة، ما عندي ما يتسالك. الا خصك شي حاجة سخري حمزة يجيبها لك من الحانوت. شفتها بابا، المراة راه دواها هو مراة اخرى. يلا غادي نمشي نعجل لكم الحلوة دابا. هيا والله الا بقات فيكي بلاتي. انا ساليت الحلوة، يقرب ليها شي واحد فيكم والله حتى نقرض ليه الصبعان. اذا ما كاينش امل ماما، ندوقوا ماما عافاك. اجي انت فين كنتي؟ كنت مع صاحبتي. وانا ماما؟ لا انت راه ولدي الصغيور. اجي اجي الدوق، اجي جري جري دغيا جري. يلا راني جاي. ما تمشيش ادريس راه فخ. لا لا، غادي نمشي، غادي نمشي باش تذوقني ماما. لا ريح الارض ادريس، ريح الارض. اجي لهنايا الجدر، اجي. ها الحلوة، جيتي الحلوة، هاك الحلوة. لا لا بركة ماما بركة. قلتها لكم ما تتصنتش. ماما قال لك عطيتها الفقاس. هاك الفقاس. قال لك ماما بغات حلوة اللوز. وها اللوز وها كوكب. ما بقيت بغيت والو، والله العظيم تيكذبوا عليك تيكذبوا عليك. يلا وهاد المرة تعلم تقول هكاك. عيد مبارك سعيدة صاحبتي. علينا وعليك صاحبتي. مالك شتك تتباني ليا معصبة وشال عندك لي قوي ديال التقليقه وحالتك النفسية سيئه 100%. الجدوره اللي عطاني الله، قالك باغيين ياكلوا الحلوة دابا قبل من نهار العيد. ايوا دوقيهم راه الوليدات الصغار هادوك. والله لا داقوا على داكشي اللي داروا ليا، والله لا داقوا ولا طاح فمهم. ونهار العيد وشوف تشوف انا وكانتي واش نعطيهم. اجي قولي لي انت قلتي بعدا شي حلوة ولا والو؟ بصراحة ما صايبت والو صاحبتي، ما عندناش الفلوس. انا قديت الحلوة، ها هي شوفيها وكحلي بها عيني، موتي بالسمع. انت شوفي تبارك الله، شوفي الحداقه. كتفقصني دابا والله ما ديتها لك. ما نتسماش انا اللفعه. بالصحة والراحه، بالصحة والراحة صاحبتي. ايوا راه العيد غدا، وجدت الحلوة نعم لاله، وسيقت شو الدار كي تتشعل، كلشي على حقو طريقو. شفت شفت شفت، شفت خمسة في عينك، نجرى عينك خايبة اختي. لا لا ما تخافيش انت، واخا يضربوك بازوكا ما يطرى لك والو. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا علاش جيتي؟ قولي لي علاش جيتي. انا راه جيت عندك بغيتك هي توريني المقادير ديال الحلوة، علا وعسى نخلط لهم شي شكيل بالزربه. صافي هادشي علاش جيتي. يلا تبعيني نوريك، تبعيني. يلا انا جاية صحيبتي، يلا يلا. قتي الغرض، قتي الغرض. واخا صافي، واخا صافي. ها انت اول حاجة كتقبضي قصريه، تتلوحي فيها الدقيق، من مورا الدقيق تتلوحي البيض، ومن مورا البيض لوحي الزيت، وخلطي غير بشوية، ماشي بالزربه، غير بشوية تتبدا تقل العجينة. طلق راسك انت، طلق راسك انت. ومن بعد تلوحي جوج خمارات وزيدي خلطي. وضروري الخميره صاحبتي، ضروري نديرها حتى هي في الحلوة. لا ما ديري انت في هاد الحلوة والو، هني راسك مزيانه. ناري شحال ديال الحلوة. هرب هرب دغيا هرب. واخا واخا. صافي فهمتك، صافي انا عندي البيض وعندي كلشي. اجي انت فين غادي؟ فين غادي؟ فين كنتي انت؟ لا والو والو. اجي قالك، اجي قالك اشنو؟ ناري شافر الحلوة ديال ماما. لا هادي راه ديالنا. ارى لهنا، انا غادي نوريك. اي صافي فهمتك فهمتك. يلا خاصني نمشي. بسلامه بسلامه. شفتها غادا فرحانة وكتجري ما عرفت مالها. اويلي اويلي عتقوا شفروا لي الحلوة. بابا ماما جريو جريو هي الحلوة. طلق طلق هذاك الجدر، طلق طلق ولا نضربك، طلق ولا نضربك دغيا، طلق الحلوة. هاي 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 هاي، هرب يا ماما، هرب يا ماما. يلا نهربوا يلا نهربوا. والله الشفاره لا بقات فيك بلاتي العيد هذا وما حشمتي ما راعيتي. والله كون شتيتك تنهبط عليك بهاد المطرقة. شتي يا ماما انا اللي شديتهم. يخليك ليا ولدي، انت راك بطل. وانت قبيلة جالسة تضربي فيا، كون ما كنتش انا كنت ولك الحلوة. هاكي هاكي. ارا ولدي شكرا. شوف ما نبقاش نضربك والله صافي. وهاك ها هما فلوس العيد، شد. شكرا يا ماما، شكرا بزاف بزاف. يلا سيروا توجدوا، راه غدا العيد ما بقى والو، باش غدا ان شاء الله ناكلوا الحلوة ديالنا. حتى انا غادي نمشي نوجد العيد. عيد سعيد، عيد سعيد. الله اكبر الله. عيدكم مبروك، مبروك عيدكم، عيد مبارك سعيد بابا. يلا ها اتاي وها الحلوة، كلوا مع راساتكم. ودابا دويتي يا المراة، هاري لي هذيك الحلوة شحال وانا تنتسنى فيها. بابا فين هما فلوس العيد؟ شتك كاع ما عطيتيهم ليا. واخا ولدي دري شد، هادي ليك. ويلي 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 ويلي. شكرا شكرا بزاف بابا، بزاف بزاف بزاف. انا فرحان. عيدا سعيد. دن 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 دن. وهادي الخوك، ها انت وليدي حمزة هاك. بابا يقدر غلطت ياك، هادو كنتي بغيتي تعطيهم لدريس، وهذيك اللي عطيتي لدريس بغيتي تعطيها ليا انا. لا ما غلطتش والله، حتى حقره هادي والله حتى حقره. واش انا كنت نطلب حدا الجامعة بابا عطيني هاد الصرف هذا، هو شاري لي الحوايج وزايد عطيني الفلوس بزاف هادشي. عرفتي اش غادي ديروا؟ غنمشي نعيط لعمي بوشعيب، والله ما يخلي لكم بهاد الحلوة شي حاجة. لا ريحه حمزة، والله ما غنريح ماما. انا دابا نمشي نحل لعمي بوشعيب الباب ونقول له يدخل ياكل. يلاه هادشي اللي بيتو. زيد عمي بوشعيب دخل دخل. نقول لكم شحال من مرة فاش نكون جاي حلوا لي جوج بيبان. عيدكم مبروك. الله اكبر، ديري شحال تاع الحلوة. اجي اللي هنا نتبالى بك. اويلي ابو شعيب، انا راه خوك، سلم عليا بعدا انا الاول. غتسلم على الحلوة. اويلي كيف شوية تكايس، مالك اصاحبي غتوحلك. طرقها والله حرام طرقها. اويلي سالا الحلوة فرمشت عين. عيدكم مبارك سعيد. البنات الدراري اللي عندي في القناة، جيت نقول لكم عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم ان شاء الله بالصحيحه وبالسلامه وباش ما تتمناو ان شاء الله، وبالنجاح في الدراسة وفي الحياة وكل ما هو فيه خير ان شاء الله يا ربي. وجيت نشكركم على التفاعل ديالكم معايا، شكرا لكم بزاف على les likes، على les commentaires، على ال partage ديالكم، على كل شيء الاخوان. راني تنحبكم وتنموت عليكم. وما تنساوش فعلوا الجرس باش تكونوا دائما من الاوائل اللي كيشوفوا الفيديوهات. وهذا ما كان. الا عجبكم هذا الفيديو ديروا like وكومونتيو وبارطاجيو مع اصحابكم، لا غادي يضربكم شي واحد.